سلامات يا جماعة. اليوم انتم شايفين عم صور لكم برات الاستوديو من مدينة فيينا. بدي اورجيكم بهي المدينة شلون الفن فايت بكل تفاصيل المدينة، وين ما رحتوا شو ما شفتوا حتشوفوا انه الموسيقى والفن غايصين بكل تفصيل بتفاصيل المدينة. معكم اياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. أنا حاليا بقلب مدينة فيينا، وهذا الشارع الرئيسي اللي شايفين فيه صور موتسارت وين ما طلعنا، وفيه لوحات جوستاف كليمت كمان موجودة بكل مكان. هذا هو شارع كيرتنا شتراسي، من أشهر شوارع فيينا، وهو الشارع الرئيسي بمدينة فيينا. بتكونوا شايفين بيحتفوا بفنانينهم، بيشوفوا حالهم بفنانينهم، بموتسارت، بكليمت، بشيلي، بكل الفنانين. أما نحن العرب ما بظن حدا بيعرف شكل وشه للفارابي أو لوحات فاتح المدرس ما بحياته حيشوفها بالطريق. شوفوا هي محل تاني حاطط موتسارت، وهذا كمان محل تاني حاطط موتسارت، ولوحات كليمت وين ما كان، وكل الفنانين النمساويين بيحتفوا فيهم. البلد عملت براندينج عن طريق فنانينا، وعرفت حالها للعالم عن طريق فنانينا. وهون راح نقرب على محل نشوف شو بيبيعوا من برا. فحنشوف انه في عندهم لوحات كليمت موجوده على الكاسات، على الاباريق، على كل شيء ممكن يخطر على بالكم، على الفناجين. هي لوحه كثير مشهوره اسمها ذا كيس، وهي من رسم جوستاف كليمت، ومستعملينها بكل شيء بهذا المحل يبيعوها كتذكار من النمسا. وهون فتنا على محل هدايا لنشوف شو عم يبيع. فحنشوف دائما موجوده صوره موتسارت بكل مكان، لوحات جوستاف كليمت موجوده. حنلاقي كمان ايجون شيلي كمان موجود بمكان ما. شوفوا هذا الدفتر عليه مثلا صوره موتسارت، وهون لوحه ذا كيس اللي حكيت لكم عنها موجوده من رسم كليمت. مثل ما شايفين وين ما كان في موتسارت دفتر تاني عليه موتسارت. اذا بنروح كمان بنطلع بمكان تاني بنشوف تيشرتات عليها موتسارت، آه، تبعات اقلام فيها موتسارت، دفاتر فيها موتسارت، سيسي المشهوره كمان، بيتهوفن مثل ما شفتوا هلا هون كمان موجود. كمان فوق سيغموند فرويد اللي عند الاخضر، بيتهوفن على اليمين، سيسي على الشمال. طبعا صديقنا موتسارت بكل مكان. يعني دائما حتلاقوا بيتغنوا برموزهم الثقافيه. كمان مرة تانية كلمة موجود على كل شيء. لوحته المشهورة ذا كيس موجودة على كل شيء. وين ما نطلعنا حنلاقي دائما أي شيء مربوط بالثقافة النمساوية. يعني ما حتلاقوا صور لرؤساء، ما حتلاقوا صور لقواد عسكريين. دائما الفن هو رقم واحد بهي المدينة. كل أغلب المؤلفين مثل موتسارت، مثل بيتهوفن، مثل هايدن، مثل شتراوس، مثل شوبرت، كتير في مؤلفين عاشوا بهي المدينة أو انتقلوا لهي المدينة بأنه كانت عاصمة الموسيقى الكلاسيكية، وهون عملوا الموسيقى اللي كلاتنا بنعرفها. بهذا الشارع أو بهي القاسة اللي بيقولوا لها بلوت قاسة، حتشوفوا هلا حأخذكم على المكان يلي عاش فيه موتسارت وعمل كل الموسيقى اللي بنعرفها. وهون مثل ما عم تشوفوا ورانا بيت موتسارت اللي حكيت لكم عنه، هو بدوم غاسي نمبر 5. ومثل ما شايفين مكتوب موتسارت هاوس فيينا، هو هون عاش. وطبعا هلا حورجيكم شلون كل المدينه تحتفي بهدول الفنانين وبهدول الموسيقيين. يعني المدينه عايشه على هذا التاريخ وبتعتز فيه كثير، وهو من اهم الشغلات اللي بتحب فيينا تورجيه للسياح وللناس بشكل عام. ورانا بنشوف موزيك هاوس دوبلينجر. هذا من اقدم دور نشر نوتات بالعالم. اذا فتنا لعنده بنلاقي نوتات من كل المؤلفين، وحتى بتلاقوا نوتات للمؤلفين الاصليين. يعني ممكن تلاقوا نوتات بخط ايد بيتهوفن وبخط ايد موتسارت. وهذا المحل من جوا مثل ما شايفين فيه كمية نوتات مهولة. فيه كتب موسيقية، فيه نوتات موسيقية، فيه سير ذاتية عن الموسيقيين، كتب تحليل موسيقي، أي شيء له علاقة بالموسيقى حتلاقوه هون. هذا القسم فاكسيميلس اللي عم بجيكم إياه، هذا كتب مصورة بخط إيد المؤلفين الأصليين وبيعوها بخط إيد المؤلفين الأصليين. طبعا ما فيني أورجيكم جواتها لحقوق النشر، ولكن هذا القسم كلياته بخط ايد موسيقيين. شكل النوتات جوا مثل ما شايفين مثل هذه دور الدعايات بيكون شكلها قريب للنوتة الأصلية، ولكن طبعا مطبوعة. كمان بتلاقوا سيديات عندهم قسم للموسيقى للأطفال. على اليمين هون عم بتلاقوا قسم فيه أغاني بوب وأغاني روك. هون بتشوفوا أغاني أو نوتات كلاسيكية. كمان هون نوتات بوب. المحل كتير كبير، هذا جزء كتير صغير منه. إذا فتنا مثلا هون لجوا بنلاقي كمان في نوتات موسيقى حجرة لعدد قليل من الآلات. وهون حنلاقي كمان نوتات كورال. المكان كتير كبير، ما بدي أطول عليكم. هاوس دير موزيك اللي هلا حاخذكم تشوفوه هو مثل صاير متحف عن الموسيقى، فيه كتير شغلات مختلفة. يعني هلا إذا بتجوا معي مثلا
حتشوفوا في بوسترات لعروض موسيقيه مختلفه. هون مثلا حتشوفوا عرض لحفله كونسيرت دا فيلت، الحفله السنه الجديده، هي من اشهر الحفلات اللي بيعملوها بفيينا. بيعملوا حفل بيكون موجود فيه دائما اهم القواد الاوركسترا، مثل هلا في ريكاردو موتي هون عم يقود الحفله تبع 2021. دائما بكل راس سنه بتنتقل هاي الحفله على كل تلفزيونات العالم. كل تلفزيونات العالم بتحط قائد بيكون ضيف بيقود واحدة من أشهر الأوركسترات بالعالم، الفيينا فيلهارمونيك، وبيعملوا حفلة السنة الجديدة. فهون عم يبيعوا سيديات تبع السنة الجديدة، وطبعا بتكون تشوفوا كمان السنين اللي قبلها، يعني في هون 2020، في 2019، وفي سنوات قبل. إذا بتطلعوا لهون كمان بتشوفوا كمان بوسترات، بتشوفوا هون في مواد للأطفال العلاقة بالموسيقى مثلا. إذا شفتوا هون شايفين بوستر لكاتس، هذا العرض المعروف كتير، حكينا عنه كمان بحلقة العروض. وفي كمان بوسترات تانية. أنا هلأ بس لازم ألبس الكمامة لأنه حنفوت جوا. وهون هون جواته للمعرض. هلا إذا بتطلعوا هيك بشكل عام يعني حتلاقوا كمان في كتير تفاصيل، في كاميرات، في بيانو، في كتير تفاصيل تانية، بس مع الأسف يعني ما حتكون كلها مفتوحة بسبب الحجر. هون حتشوفوا آلة غريبة أنا أول مرة بشوفها، شيء مثل البيانو مع هورن. وهون في شيء كتير بيحبوه الزوار عادة، اللي هو مثل منصة إلكترونية، هي بيقود الأوركسترا الواحد وبتلحق حركة إيديه. هلا هذا حاليا عاملينها مثل البوب ميوزك، مثل شايفين إيدي هون. حجرب. شايفين عم سرع ايدي، عم تسرع الموسيقى. هلا بطأت او انا عملت شيء غلط. من كم سنه صار في شيء اسمه او ستارز او اوبان ستارز، وهو معمول للفنانين والموسيقيين اللي بيعزفوا بمحطات القطارات ومحطات المترو. مثل ما شايفين هذا مسرح صغير ليعزفوا عليه هدول الموسيقيين، وشوفوا منظمين وين الناس فيها توقف وتسمعهم. مع الاسف ما في عازفين هلا موسيقيين بسبب الكورونا. هدول الموسيقيين لازم يعملوا فحص قدام لجنه موسيقيه، ولما بينجحوا بهذا الفحص ليتاكدوا من مسؤوليتهم الموسيقيه بياخذوا مثل رخصه او لايسنس ليعزفوا بهذا المكان، والشرطه بتساعدهم انه يعزفوا بدون ما حدا يضايقهم. بتنظم لهم مكان عزفهم، ومثل ما شايفين بتنظم لهم كمان وين الناس حتقدر تسمع عليهم، وبيأدوا عملهم الموسيقي بهالطريقه باحسن طريقه ممكن. ومثل ما شايفين هلا واقف عند Universität für Musik und Darstellende Kunst Wien، يعني جامعة فيينا للموسيقى والفنون المسرحية. هي الجامعة أنا درست فيها وقت جيت لهون على فيينا، وهي من أهم جامعات العالم. طلع من جديد ترتيب للجامعات، وطلع ترتيب هي الجامعة ثاني أحسن جامعة بالعالم لتعليم الموسيقى. طبعا كمان في بالشارع اللي جنب هون كمان في الكونسرفاتوريوم اللي هو بيدرسوا فيه الموسيقى، كمان مؤسسة موسيقية ثانية، وفي كتير كمان جامعات خاصة. حتى هذا المبنى هو المبنى القديم، هلا صار في مبنى جديد بأنتون فون فيبن بلاتس بمكان ثاني، ولكن لما اجيت كان لسه هذا المبنى موجود. فهذا كمان احد الصروح الثقافية والموسيقية بالبلد، حبيت شارككم اياه. ومثل ما شايفين هذا المبنى اللي على يميني هو الستيت اوبرا هاوس او الشتات اوبرا فين. هي الاوبرا هاوس المشهورة كتير، اللي كل المغنيين المشهورين بيغنوا فيها، نتريبكو، كل الناس اللي بتعرفون بيغنوا فيها. بيعملوا احيانا فيها كمان البال اللي هو سنوي، بيرقصوا فالس مع بعضهم. مشاهير العالم بيجوا بيحضروا هذا الفالس وبيرقصوا فيه، وهي يعني ايفنت من العمر، بيجي دائما كل الناس، كل الممثلين وكل الناس المشهورين بيحضروا هذا البال هون. هلا اذا مشينا مع بعض حنشوف في هدول النجوم بالارض. انتم بتعرفوا بهوليوود بيحطوا الستارز، هون بفيينا بيحطوا ستارز. هون في دخان حقيقة هيك. مثل ما شايفين ألبنبرغ المؤلف النمساوي المشهور. اذا نمشي كمان لقدام بنشوف جوستاف مالر، مثل ما شايفين هون ريتشارد شتراوس مثلا. وطبعا بتطلعوا بتلاقوا دائما نجوم كمان على مؤلفين ثانيين. وبالنهايه كان لازم اورجيكم اكيد الموزيك فيراين، يلي هو البيت الغير رسمي لاوركسترا فيينا فيلهارمونيك. فيينا فيلهارمونيك هي واحده من اشهر اوركسترات العالم واكثرهم جوده. وهذا المكان كمان فيه الصاله الكبيره الجولدن زال،
كمان هي واحدة من أهم الصالات بالعالم من ناحية الأكوستيك ومن ناحية الجمال والتاريخ وكل شيء. وبنهاية هاي الحلقة بدي أتشكركم، بليز لايك شير وسبسكرايب على فيسبوك انستغرام ويوتيوب حتى يجيكم بطاقات مجانية دعوات لتيجوا تزوروا مدينة فيينا وتحضروا الحفلات وتشوفوا كل هالمدينة الحلوة والحفلات الحلوة. كان معكم يا سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. سلام.